بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تحية طيبة لكل متتبعي القناة، وتحية لكل من أراد المشاركة، فمرحبا بالجميع. اليوم إن شاء الله وصفة جديدة مجربة 100%. أنا شخصيا كنستعملها منين كيمر شي واحد في العائلة بالسعال، وخاصة السعال الحاد. كنعطيها للدراري الصغار وكناخدها حنايا الكبار. فهي مجرباها، ما تخافوش منها. هاد الوصفة هي ديال اللفت المحفور. اللفت المحفور هو هذا اللفت المحفور اللي هو على شكل عروق. هما تيبانوا العروق ديالو. هذا هو اللفت المحفور، عفوا هذا هو اللفت المحفور. باللغة العربية تنقولوا له الجدر الأبيض، باللغة العربية سميتو الجدر الأبيض. هذا اللفت المحفور اللي حنا كنستعملوه في الكسكسو. غالبا الناس كيستعملوه في الكسكسو، ولكن هذه الوصفة ديال السعال الحاد قليل اللي كيعرفها، ما كيعرفوهاش كاع الناس. لهذا بغيت نشارك معكم هذه الوصفة اللي مجرباها انا شخصيا. بالفرنسية كيتسمى الباناي. بالنسبه للناس اللي كيتواصلوا معايا من الديار الفرنسيه سميتو لو باناي، هو اللفت المحفور. كيستعملوه الناس في الشرق بزاف. الناس في الشرق، جهه وجده، بركان، لا ريجيون، كيستعملوا هذا اللفت المحفور بزاف. كياكلوه مزيان، عارفين المنافع ديالو هما. هو عنده مذاق لاذع، يعني مر. داكشي باش الناس كيتهربوا منه وما كيقدروش عليه، ما كيتناولوش بزاف. عنده هو قيم، غني بالانزيمات، غني بالفيتوستروجين. ومنين تنقولوا فيتوستروجين تنقولوا هرمونات النساء، معنى الدورة الشهرية. مزيان العيالات النساء اللي تيجي لهم لوجع في الدورة الشهرية، هو مزيان بزاف. هو تيسخن بحال حب الرشاد، تقريبا بحال حب الرشاد. هو قيم بزاف، غني بالانزيمات، غني بالفيتوستروجين، غني بالفيتامين او. والفيتامين او هي اللي ضد الشيخوخة. غني بالفيتامين سي، فيه الفيتامين سي مزيان، جيد للمصران، المصران الكبير. فيه الياف جيده، كيسهل اخراج الغازات من المصران الكبير. اللي كتكون هذوك الغازات تيكونوا في المصران، تيسهل داكشي باش الكرش تبقى منفوخه. راه اللي عنده الكرش منفوخه راه غير بالغازات، وهذا اللفت المحفور راه كيسهل داك اخراج الغازات. كل ما خرجوا الغازات راه مزيان. فلازم نستافدوا منه، وخصوصا وحنا في الموسم ديالو. دابا موجود تبارك الله في المارشي، موجود في الحوانت، موجود في اي بلاصه مشيتو غادي تلقاو اللفت المحفور. هو عنده اهميه عاليه، لهذا اليوم قررت باش نشارك معكم تجربتي في شرب اللفت المحفور على شكل عصير، وعلى بركه الله الوصفه. ناخذ اخواني اخواتي واحد الحبه او نص حبه على حسب العصير اللي بغيتو نتوما، حيت ملي يتعصر في البلاصه غادي نشربوه. ما غاديش نخليوه ونتسناو عليه واحد الساعه ولا هذا بحال السيرو كنحلوه. هو احسن من لي زونتيبيوتيك، احسن من ان الانسان يمشي اللي كان صدرو عامر ولا هذا يمشي لعند الكيني ويدير لاكينوثيرابي للصدر ديال الدراري. هو تيخرج داكشي اللي في الصدر، كيصفي الصدر، تيحل الشعاب ديال الصدر مزيان بزاف. غادي ناخذوا واحد اللفته محفوره، غادي نقيوها وغادي ندوزوها في السونتريفيجوج اللي هي هذه هي السونتري اللي غادي ندوزو. وبعد ما ان شاء الله غادي نقي اللفته ديالي. انا اختاريت هاد العروق هادو شويه كبار باش نستافد من العصير ديالهم. هادوك العروق طوال وهذا تيطلقوا البنه، ولكن ما غاديش نستافد انا من العصير ديالهم. خديت هادو شويه ملحمين باش يطلقوا لي شويه د الماء. على بركه الله غادي نرجعوا ان شاء الله من بعد
ما نعصر العصير ديال اللفت المحفور باذن الله. هني رجعت لكم بعد ما دوزتو في السونتريفيزوج. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش العصاره ديال الماء ديال هاد السونتريفيزوج، يحكوه الحكاكه رقيقه. غادي يرققوه، غادي يزيدوا فيه واحد شويه د الماء ويخليوه واحد 10 دقائق يطلق ويصفيوه ويعطيوه ويشربوا اللي كان مريض. الا كان الدراري الصغار انا كنزيد لهم فيه شويه ديال العسل باش ديك المراره ديالو ما تيحسوش بها، العسل الحر. ولكن بالنسبه للكبار تيستحملوا ديك المراره ديالو ويشربوه. اللهم المروره ولا المرض. هذا هو العصير ديالي، ها هو العصير ديالي بعد ما عصرته. هذه لفته وحده عطاتني هذا العصير. غادي نفرقو على 2 كيسان حيت هو كونسونطري. بالنسبه للدراري الصغار تنزيدو فيه واحد المعلقه العسل. تنزيدو شويه د الماء، غاديش نعطيوه للدراري كونسونطري، تنزيدو شويه د الماء. انا حيت ما تيبغيوش يشربوه ليا كنشربهم بهاد لا سيرانك، بهاد القطاره. كنعمر القطاره وتنشد لولد بنتي ولا بنت بنتي وكنعطي لها نيشان تندخلوا لها فمها تسرطو. ما تنخليهاش ترميه ولا تخرجوا من فمها، نيشان تندخلوا ليها الحلق بحال كتشرب الدواء. بالنسبه للكبار كنزيدو غير الماء، كنعمروا الكاس بالماء وكنتناولوا على بركه الله. ولكن بالنسبه للكبار يشربوه على الريق اللي فيه السداد اللي مريض. هو مزيان كينظف كيحيد كاع الميكروبات اللي في الذات. نتمنى نكون خفيفه عليكم وتعجبكم هذه الوصفه وتجربوها وتبارطاجيوها مع اللي عزيز عليكم وديروا لي لايكات. اللي عنده مشاكل في الصحه وخاصه السعال الحاد فهو معجزه. استحملوا المراره ديالو وتمتعوا بصحه جيده. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله باذن الله.